يا سويسي كم مصروفك الشهر انت والعيال؟ بص يا صاحبي، عشان الناس اللي مفكره ببعت فلوس لابويا، دول كام؟ 90 يورو اليوميه بتاعتي. انا زدت 10 جنيه يا جدعان. اول حاجه الصلاه على النبي. على الصبح كده انا باخد دي وانا رايح الشغل، بجيب لي علبه سجاير وبفطر وبتغدى وبرجع منها 5 جنيه ولا 3 جنيه، يعني 20 جنيه 3 ايام. تاني حاجه بقى انا بتخرج تجيب لها علبه سجاير وتجيب عيش وتفطر العيال وتجيب شويه حاجات للدار، يعني تخش لها 25 جنيه 30 جنيه. ماشي تمام تمام. عندك 20 جنيه فاتوره كهرباء، فاتوره ميه، فاتوره غاز، الايجار اللي هو ايجار 40 جنيه، يعني شيل كمان 20 جنيه على جنب. فاهم ازاي؟ بيبقى لي ده. ديت بقى من ايه؟ بجيب بقى طعم بتاع، فبيبقى من الحاجات ديت 10 300 يورو في الشهر. لو اتبقى يعني مفيش شهر مفيش عيل تعب مفيش علاج بتاع، لو اتبقى يعني اقسم بالله اللي جايباه واخدها. يعني الناس هتبص لي 90 جنيه في اليوم، يعني باخد 4000 يورو، 4000 جنيه ونص مصري بس. وعاد الله ما بتحسب كده. هنا العمله بحسب السلعه بتاعتها.